السلام عليكم شباب اولى ثانوي، عاملين ايه يا شباب؟ يا رب تكونوا بخير يا رب. شباب احنا كنا بدأنا الفيديو اللي فات شابتر 1، اتكلمنا في شابتر 1 اللي كان اسمه كيمستري اند ميجرمنت، اتكلمنا في الجزء الاول منه ودرسنا كل حاجه تخص الكيمستري او عرفنا كل البدايات اللي عايزين نتكلم فيها عن الكيمستري. يعني عرفنا يعني ايه ساينس، عرفنا ايه برانشز الفيزيكال ساينسز، خدنا منهم الكيمستري اللي يخصنا، قلنا يعني ايه كيمستري، قلنا الامبورتنس اوف كيمستري ان انشنت تايم، قلنا الفيلد اوف ستادينج كيمستري، وخدنا علاقه الكيمستري بمعظم الساينسز اللي عندنا. درسنا ريليشن بين الساينس او بين الكيمستري وساينس زي البيولوجي، وخدنا ريليشن بين الكيمستري والفيزيكس وهكذا. نبدا بقى الجزء الثاني يا شباب من الشابتر، ونصلي على النبي في البدايه. الجزء الثاني من الشابتر الا وهو كيمستري اند ميجرمنت. كيمستري اند دكتور محمد، كيمستري اند ميجرمنت، مظبوط. كيمستري اند ميجرمنت يعني المقصود الكيمياء والقياس. طب ايه علاقه الكيمستري بالميجرمنت؟ ايه يعني كلمه ميجرمنت اصلا؟ ميجرمنت مقصود بها قياس. طيب هو يعني ايه برضه قياس يا دكتور محمد؟ لو انا عايز اقيس وعايز اعمل عمليه ميجرمنت لللينث بتاع البورد دي كلها، تاني كده عايز اقيس اللينث اوف ذا بورد، ده كلام جميل. هعمل ايه؟ هروح اجيب حاجه معلومه اللينث، وليكن هجيب حاجه اسمها ميتر تيب، عباره عن عصايه خشب طويله، عارفين ان اللينث بتاعها 1 متر، تمام؟ وبدات احط الميتر تيب او العصايه الخشب اللي طولها متر، احطها من اول البورد هنا، لقيتها انتهت هنا في النص، وحطيتها من مكان ما انتهت لقيتها انتهت في الاخر. يبقى انا كده يا دكاتره اللينث اوف بورد، اللينث اوف ايه يا دكتور محمد؟ لينث اوف بورد، لينث البورد بيساوي كام متر؟ قال لي والله لينث البورد بالشكل ده ايكوال 2 متر. طيب ليه لينث البورد يا شباب ايكوال 2 متر؟ لان حضرتك لما قارنت الميتر تيب بالبورد لقينا ان البورد كررت فيها الميتر تيب مرتين، فبالتالي اللينث اوف بورد بيساوي 2 متر. ومن هنا يجي ديفينيشن الميجرمنت اللي هو ايه؟ اللي هو comparison. comparison of ايه بقى؟ قال لي comparison of unknown quantity، مقارنه كميه مجهوله الا وهي البورد. تمام، قارنتها بايه؟ قارنتها بالميتر تيب. الميتر تيب ده known quantity. المقصود بالنون كوانتيتي يعني حاجه عندي معلومه القياس، وليكن معلوم ان اللينث بتاعها بيساوي 1 متر. يبقى هنا مستر محمد الميجرمنت عباره عن comparison of a known quantity وليكن هي البورد with known quantity وليكن هي الميتر تيب، بس بشرط of the same kind، الاثنين من نفس النوع. يعني ايه من نفس النوع؟ يعني انا عايز اقيس اللينث بتاع البورد يبقى هجيب حاجه معلومه اللينث، تمام؟ الا وهي الميتر تيب. ليه؟ بعمل comparison of a known quantity with known quantity of the same kind. بعمل الكلام ده ليه؟ قال لي to know، عشان تعرف the number of times، تعرف مرات التكرار. مرات تكرار ايه؟ قال لي مرات التكرار بتاعت الحاجة المعلومة جوه الحاجة المجهولة. الحاجة المعلومة اتكررت جوه الحاجة المجهولة مستر محمد كم مرة؟ قال لي اتكررت مرتين، فبالتالي اللينث بتاع البورد قلت ان هو 2 متر. يبقى to know the number of times which is the unknown quantity، المقصود بيها البورد includes the known quantity، يعني الانون متكرر فيها النون كام مرة. يبقى سريعا measurement مقصود بها يا دكتور محمد، مقصود بها comparison of a known quantity with known quantity، تمام؟ بشرط يكونوا of the same kind. ليه؟ to know the number of times which the unknown include the known. يبقى definition الميجرمنت نقسمه 3 أجزاء. أول جزء comparison of a known quantity with known quantity. تاني جزء لازم يكونوا of the same kind. تالت جزء ليه؟ يبقى to know the number of times، to know the number of times which the unknown include the known. وكده يبقى انا اتكلمت عن definition الميجرمنت، ودي اول حاجه عايزين نتكلم عليها في فيديو النهارده. طيب تاني حاجه عايز اعرفها، عايز اعرف اي measurement process، اي عمليه قياس
بينتج عنها ايه؟ اي عمليه قياس بينتج عنها 3 حاجات مهمه. في الكيمستري مذكور حاجتين بس، والفيزيكس مذكور ال3 حاجات. يعني ايه؟ هقول لك. اي عمليه ميجرمنت زي ما انا قست دلوقتي اللينث اوف ذا بورد لازم يبقى ليها ريزلتس. ايه هم الريزلتس دول؟ لازم يبقى في نيوميريكال فاليو، وليكن طول البورد كان 2 متر. يبقى كده اول ريزلت من الريزلتس اوف ميجرمنت بروسيس النيوميريكال فاليو، القيمه العدديه. ده كده اول ريزلت اوف ميجرمنت بروسيس، لازم ينتج قيمه، والقيمه دي لا تسوى شيء الا في وجود الميجرنج يونت. يعني لما اقول لك اللينث بتاع البورد 2، انت فهمت 2 دي يعني ايه؟ هل هي 2 سنتيمتر ولا 2 متر ولا 2 مليمتر؟ 2 ايه بالظبط؟ يبقى لازم اديك السيوتابل ميجرنج يونت. في الفيزيكس انت بتزود نقطه اسمها ايرور percentage، اللي هي نسبه الخطا. بس في الكيمستري مش مذكوره، بس انا بعرفك ان هي كانت موجوده برضه عندك في الفيزيكس ان شاء الله. تمام كده يا شباب؟ يبقى دول كده ال3 حاجات اللي بينتجوا من الميجرمنت بروسيس، بس انت عليك تعرف النيوميريكال فاليو والسيوتابل ميجرنج يونت. طيب كده عرفت ديفينيشن الميجرمنت، عرفت الريزلتس اوف ميجرمنت. الدور الجاي بقى اني اعرف ايه هي الامبورتنس اوف ميجرمنت، او ايه هي اهميه عمليه القياس. اقول لك اكزامبل بسيط جدا جدا جدا. دلوقتي يا شباب لو احنا وليكن بنحلل دم مريض تعبان، راح يكشف عن دكتور، الدكتور قال له لا، روح الاول حلل لي واعمل لي عينه دم، شوف عينه الدم بتاعتك دي حللها لي، وليكن حللها لي حاجه اسمها كومبليت بلاد كاونت، اللي هي صوره دم كامله. الدكتور عايز يعرف كل مكون في دمك عباره عن ايه وموجود بكميه قد ايه. تمام، هو هنا بيعمل عمليه ميجرمنت للكونسنتريشن بتاعت الكومبوننتس اللي في البلاد عندك. حلو قوي. طيب هو بيعمل حاجه زي كده ليه؟ لان هو مش هيقدر ان هو يشوف انت سليم ولا لا الا لما يعمل عمليه ايه؟ الا لما يعمل عمليه ميجرمنت او عمليه اناليسيز لدمك، لما يحلل دمك ويقيس كل مكون كميته قد ايه. يبقى بالتالي انا لما بعمل عمليه التحليل او الكيميكال اناليسيز اللي عملته، انا عملته عشان خاطر اول امبورتنس عندي اعمل ايه؟ giving information about ايه بقى؟ giving information يا دكتور محمد about the type and concentration of element in substance. يعني اعطيك او اديك معلومات عن نوع وتركيز كل element في السبستنس بتاعتك. تمام كده؟ يبقى ده الهدف او ده اول importance للميجرمنت، giving information about types and concentration of element in compound او in substance. طيب هو احنا ليه اصلا عملنا التحليل ده؟ ليه عملنا حاجه زي كده؟ عشان الدكتور يتاكد من حاجتين، لو التحاليل بتاعتك سليمه والكونسنتريشنز او البروبورشن نسب مكونات دمك طبيعيه وكويسه، يبقى هو كده بيقدر يعمل عمليه مونيتورنج اند هيلث بروتكشن، بيقدر يعمل عمليه عنايه بصحتك. تمام؟ حلو قوي. طب لو لا قدر الله طلع في مشكله في التحاليل بتاعتي، يبقى الدكتور بقى يخش على الاهميه الثالثه، يقدر يعمل عمليه دايجنوزس. دايجنوزس مقصود بيها تشخيص، يبقى هو يعمل عمليه تشخيص، ومش كده وبس، يعمل بعدها suggesting suitable therapy in case of disease، يقدر يديك العلاج المناسب في حاله وجود اي امراض يا شباب. يبقى كده انا بتكلم على 3 importances of measurement، 3 اهميات للميجرمنت، الا وهما نمبر 1 giving information about types and concentration of elements in substance، بديك او بعطيك معلومات عن كميات وانواع الاليمنت الموجود في السبستانس عندي. ليه عملت الكلام ده؟ عشان اخش على importance نمبر 2 monitoring and health protection، ونمبر 3 اقدر اعمل diagnosis واقدر ان انا suggest suitable theory او therapy in case of disease في حاله وجود امراض. وكده اكون اتكلمت على الامبورتنس اوف ميجرمنت او اهميه عمليه القياس. طيب انا وانا بقارن البروبورشنز او تركيز مكونات الدم، بقارنها بانهي رقم او بقارنها بايه بالظبط؟ قال لي بنقارنها بحاجه اسمها ريفرنس فاليو. ايه هو الريفرنس فاليو؟ الريفرنس فاليو هي القيمه اللي احنا بنقارن ليها اي حاجه واحنا بنقيسها.
يعني ايه الكلام ده؟ يعني هي القيمه اللي انا برجع لها لما كنت بقيس اي كونسنتريشن في الكومبوننت بتاعت البلد. فبالتالي استهب حاجه اسمها الريفرنس فاليو. ايه بقى الريفرنس فاليو؟ هو عباره عن الرينج الطبيعي، هو النورمال رينج ما بين اقل رقم واصغر رقم، بحيث انا بقيس النورمال رينج ما بين الرقم القليل لو قلت عنده يبقى عندي مشكله، وما بين اكبر رقم لو زدت عنده يبقى عندي مشكله. عشان كده بنقول هو النورمال رينج of the lowest and highest value. حلو قوي. obtained from ايه؟ قال لي obtained from normal healthy people. والرقم ده جبناه من الناس الاصحاء اللي ما عندهمش اي مشاكل. وده المقصود بالريفرنس فاليو، ان هو نورمال رينج. نورمال رينج of lowest and highest value. جاي منين الرقم ده؟ obtained from healthy people يا شباب. ده كده الريفرنس فاليو اللي موجود عندنا. عايزين بقى نتكلم دلوقتي عن الميجرنج تولز اللي موجودين عندي في المعمل. الادوات اللي موجوده عندي في المعمل وانا هستخدمها في المعمل والاقيها عندي وهستخدمها لما اخش الكيمستري لاب. يلا بينا يلا بينا نصلي على النبي كده يا شباب الاول، ونتكلم دلوقتي على مين هم الميجرنج تولز اللي موجودين عندي في اللاب واللي هقدر استخدمهم. هم 7 ميجرنج تولز يا شباب. محتاج اعرف في كل تولز نقطتين مهمين. محتاج اعرف الديسكريبشن او الوصف بتاع التول بتاعتي، ومحتاج اعرف اليوز او استخدام التول اللي انا شغال بيها. طيب ابدا كده باول تول يا شباب، الا وهي السنسيتيف بالانس او الميزان الحساس. لما اتكلم يا شباب عن الديسكريبشن، وصف السنسيتيف بالانس، زي ما انت شايف هو ده شكل السنسيتيف بالانس. تمام. السنسيتيف بالانس كده يا شباب في البدايه لما احب اتكلم عن الوصف بتاعه، هو عباره عن ديجيتال بالانس. يعني ايه ديجيتال بالانس؟ يعني القيمه اللي هو بيقيسها لي بيطلعها لي في صوره فاليو، في صوره ديجيت او ارقام مكتوبه على شاشه على سكرين، لذلك سمي باسم ديجيتال بالانس. ودي كده اول حاجه في وصف السنسيتيف بالانس، ان هو ديجيتال بالانس. طيب الحاجه اللي انا عايز اقيسها بحطها فين بالظبط بالنسبه للديجيتال بالانس؟ قال لي بحطها فوقيها، بحطها وليكن هنا، تمام، فوق الكفه اللي موجوده عندي دي يا شباب. يبقى اذا بيلقب باسم ايه البالانس ده؟ قال لي بنلقبه باسم توب لودنج بالانس. ليه توب لودنج بالانس؟ عشان الحاجه اللي بقيسها بحطها فوق الميزان على طول. وخد بالك بقى ان التوب لودنج ده هو الموست كومنلي يوزد ديجيتال بالانس، هو البالانس الاشهر استخدام من انواع الديجيتال بالانس. تمام. يبقى كده انا عايز اتكلم على نقطتين مهمين في وصف الديجيتال بالانس. اول نقطه ان الديجيتال بالانس هو او السنسيتيف بالانس هو نوعه ديجيتال بالانس. تاني حاجه نوع الديجيتال بالانس ده هو من التوب لودنج بالانس، وهو الموست كومنلي يوزد ديجيتال بالانس. تمام. يبقى كده اول حاجتين في الديسكريبشن ان نوع السنسيتيف بالانس ديجيتال بالانس، لانه بيطلع لي القيمه في صوره ديجيتس او في صوره ارقام على سكرين. تاني حاجه هو توب لودنج بالانس، لان الحاجه اللي بقيسها بحطها اون ذا توب اوف ذا بالانس. طيب ده كده الايه؟ ده كده الديسكريبشن او وصف السنسيتيف بالانس. يلا نخش في اليوز. اليوز او استخدام السنسيتيف بالانس بستخدمه في عمليه measure the mass of substances accurately. بيقيس لي ماس المواد بدقه طبعا بدقه. اديك مثال بسيط. مش ده البالانس اللي انت بتشوفه عند الراجل الجواهرجي بتاع الذهب؟ تعالى وليكن نقول اكزامبل. لو انا عند الراجل الجواهرجي او بتاع الذهب وبشتري خاتم هديه لاي حد، والراجل بيقيس لي الماس اوف رينج، ماس الخاتم، وطلعت ماس الخاتم وليكن بتساوي 5.5 جرام. تخيل كده لو الميزان ده او لو البالانس ده مش بيقيس الماس اوف سبستانسز اكيوريتلي، تخيل لو مش بيقيسها بدقه واتلخبط البالانس وطلع الماس بتاعت الرينج بدل ما هي 5.5 خلاها 4.5. كده ايه اللي حصل؟ كده في جرام غلط فيه. تخيل بقى ان جرام الذهب ده غالي دلوقتي بيتجاوز 2000 جنيه. يبقى كده هو لما ما قاسش الماس بدقه خسر. ونفس القصه في المعمل او في الكيمستري لاب. ازاي؟ لازم اقيس الماس اوف سبستانسز اكيوريتلي. ليه؟ لان الجرام بيفرق في الكيميكال رياكشنز، اولا في دقه الكيميكال رياكشنز، وممكن يفرق في خطوره الكيميكال رياكشن. فبالتالي لازم السنسيتيف بالانس بيميجر الماس اوف سبستانسز اكيوريتلي.
وكده يا شباب نكون خلصنا اول تول الا وهي السنسيتيف بالانس. خش معايا على التول نمبر 2 اللي اسمها بيكر. طيب البيكر ده يا دكتور محمد ماله؟ البيكر ده يا شباب اولا لما تاخد بالك كده من الديسكريبشن او لما نتكلم عن البيكر في البدايه، هو بيقول لك some beaker have definite capacity. يعني ايه some beaker have definite capacity؟ اديك اكزامبل بسيط. لو خدت بالك البيكر اللي موجود هنا في الصوره عندك، البيكر اللي موجود هنا ثانيه واحده هعمل لك عليه زوم وتركز معايا في حته مهمه قوي. تمام يا شباب، لو جيت كده زومنا وشفنا شكل البيكر اللي عندي هنا ده، هاخد بالي ان الكباستي بتاعته لو تاخد بالك هنا كده 180 مللي. حلو. وخد بالك بقى ان انت في بيكرز عندك موجودين في المعمل مختلفين شويه في الفوليوم. يعني ايه؟ يعني بيكرز كتير وكل بيكر فيهم ليه سعه مختلفه. ليه سعه مختلفه؟ عشان كده قلت لك في الاول some beaker have definite capacity. بعض البيكرز ليهم كاباسيتي معينه ومحدده. طيب خش على طول في الديسكريبشن وصف البيكر. البيكر بيقول لك هو ميد اوف بايركس جلاس. البايركس جلاس اللي بيتصنع منه الصواني بتاعه الاكل الازاز اللي بتخش الفرن. يبقى اذن البايركس جلاس ده شباب هيت ريزيستنت، مقاوم للحراره. ليه؟ علشان خاطر البيكر ده وانا بعمل فيه كيميكال رياكشنز وارد يطلع سبستانس ليها هاي تمبريتشر، وارد وانا بعمل الكيميكال رياكشن احب ان انا ازود تمبريتشر الكيميكال رياكشن. فلما احطه على الفليم او لما احطه على اي مصدر للحراره ما يضطرش ان هو او ما يحصلوش لا قدر الله اي كسر او اي ضرر. فلذلك اول حاجه في الديسكريبشن للبيكر ان هو ميد اوف بايركس جلاس، اي ان هو هيت ريزيستنت. لو خدت بالك وبصيت على الترقيم هتلاقي هنا 120 هنا 180. يبقى سريعا انت الجراديويشن بتاع البيكر ده ترتيب او ترقيم البيكر ده begins from bottom to top. ترقيم من اسفل الى اعلى. تمام زي الفل. البيكر كده احنا اتكلمنا عن description او وصف البيكر. اولا made of pyrex glass heat resistant graduated from bottom to top. حلو. خش على اليوز او الاستخدام. استخدام البيكر. ايه هو استخدام البيكر يا شباب؟ مش ده هعمل فيه كيميكال رياكشنز؟ يعني هحط المواد كلها فيه ايا كان هم ليكويدز او سوليوشن، ايا كان هم مواد سائله زي الميه او سوليوشنز محاليل يعني مواد دايبه في ميه. يبقى سريعا البيكر اول يوز ليه mixing liquids and solution. تمام زي الفل. طب لو انا دلوقتي في المعمل وعايز اخد جزء وليكن من ال HCl واروح اوريه للطلبه في الفصل، فعلى طول هقوم مستخدم البيكر وانقل فيه كميه اللي انا عايزها من السوليوشن او من الفوليوم او من الليكويد بتاعي. يبقى تاني يوز او تاني استخدام للبيكر ترانسفيرنج، يعني نقل ايه؟ unknown volume of liquid، نقل كميه محدده ومعلومه من الليكويد بتاعي. يبقى كده انت عندك اليوزز للبيكر تو يوزز. اولا mixing liquids and solution. number 2 transferring a known volume of liquid يا شباب. وكده نكون خلصنا التول الثانيه الا وهي البيكر. خش على التول نمبر 3. مين هي يا شباب التول نمبر 3؟ وباينه جدا جدا من اسمها. التول نمبر 3 اسمها ايه يا مستر محمد؟ اسمها graduated cylinder. graduated ايه؟ cylinder. اسمها شرح نفسها. graduated cylinder. في البدايه سلندر يعني عباره عن حاجه اسطوانيه الشكل بالشكل ده كده يا شباب. حلوه قوي. يبقى دي الجراديويتد سلندر. حلو. جراديويتد بقى يعني ايه؟ قال يعني مترقمه من تحت لفوق. يعني وليكن انا بادئ من هنا كده يا شباب 0، نطلع بقى 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، وليكن انا همشيها 100 فاحط هنا 100. ارقم تاني 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، يبقى دي كده 200. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، يبقى دي كده 300 وليكن مليلتر. حلو قوي. طب لو جيت حطيت ليكويد عندي، لو جيت حطيت ليكويد ووتر مثلا، بحط الووتر واصب الووتر موجوده عندي هنا.
هلاقي الووتر وانا بصبها بتاخد الشكل ده. بص بقى، ركز مع الحته اللي جايه دي قوي. خدت بالك انا عملت السيرفيس بتاع الووتر ازاي؟ السيرفيس بتاع الووتر واخده كونكيف سيرفيس بالشكل ده كده يا شباب، السطح المقعر ده. طب لما انا اجي اقيس كميه الووتر، اقيس على اعلى نقطه ولا اقل نقطه؟ لا، قيس على قاع الكونكيف سيرفيس. فبالتالي تبقى الفوليوم بتاع الووتر هنا 100. تمام كده يا شباب؟ ودي هنا اول حاجه عايزين نتكلم عنها في اليوز بتاع الجراديويتد سلندر. بس في البدايه تعال بسرعه نقول الديسكريبشن الخاص بالجراديويتد سلندر. اول حاجه ديسكريبشن الجراديويتد سلندر: ميد اوف جلاس اور بلاستيك، وارد تكون مصنوعه من الجلاس الازاز اور البلاستيك. حلو، وتركز بقى هنا سريعا، اللي مصنوعه من الجلاس او البلاستيك الجراديويشن بتاعها ترقيمها بادئ من تحت لفوق ولا من فوق لتحت؟ قال لي لا، graduated from the bottom to top. تمام، ده كده الديسكريبشن الخاص بالجراديويتد سلندر خلصناه. خش يلا على اليوز، الاستخدام. مش انا دلوقتي قست الفوليوم بتاع الووتر؟ قال لي قست الفوليوم اوف ذا ووتر. حلو، يبقى كده measuring volume of liquids accurately، بتقيس الفوليوم بتاع الليكويدز بدقه زي ما قسنا الفوليوم بتاع الووتر وطلع بيساوي 100. طيب ده اول يوز. ركز معايا في اليوز الثانيه عشان دي مهمه جدا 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 يا هيما. لو جينا بصينا كده يا شباب على الشكل اللي انا رسمه لك دلوقتي ده، وليكن لو ده كيوب، وليكن يا هيما لو ده كيوب عندك سريعا، هو الكيوب ده يعتبر ريجولار شيب ولا irregular شيب؟ لا، ده يعتبر سوليد اوبجكت او سوليد بادي وريجولار. ريجولار ليه؟ لان انا قادر اقيس له اللينث، وقادر اقيس له الويدث، وقادر اقيس له الهايت. طب لو قلت لك احسب لي الفوليوم بتاع الكيوب ده، تقدر تحسبه لي؟ قال لي هقول لينث تايمز ويدث تايمز هايت، ده اللي خدته في الماث. حلو، لان ده ريجولار سوليد بادي. طب لو جبت لك حاجه زي الطوبه شكلها عامل كده، هل دي ريجولار سوليد بادي؟ لا طبعا، لان لا قادر اقيس لها لينث، ولا قادر اقيس لها ويدث، ولا قادر اقيس لها هايت. طب لو عايز احسب الفوليوم بتاع الطوبه دي اعمل ايه؟ قال لك امسك الطوبه دي ارميها في الجراديويتد سلندر. حلو، ارميها في الجراديويتد سلندر. تمام يا شباب. والطوبه اللي هي تعتبر الريجولار سوليد بادي دي هقوم واخدها حاططها هنا في الووتر. هلاقي اللي حصل، هلاقي الووتر سيرفيس زاد، وليكن بدل ما هو كان عنده 100 بقى عنده 200 بالشكل ده. طيب سريعا بقى يا شباب، انا الفي 1 عندي اللي هي الفوليوم بتاع الووتر بس كان 100، وفوليوم الووتر والسوليد بادي في 2، يبقى انا كده اقدر اجيب الفوليوم بتاع الطوبه ازاي؟ هقول دلتا في، اكيد انت خدتها في الفيزيكس، تساوي في 2 ماينس في 1، يعني هقول 200 ماينس 100 ايكوال 100 ملي لتر، وده الفوليوم بتاع السوليد بادي. بس خد بالك لازم يكون ما بيدوبش في الميه، لذلك يوز نمبر 2 للجراديويتد سلندر: measure volume of solid body. measure volume of solid body doesn't dissolve in water. وكده انا اتكلمت عن description الجراديويتد سلندر، واتكلمت عن اليوزج او اليوز الاول واليوز الثاني. خش على نمبر 3 او نمبر 4 الا وهي البيوريت، ودي من اهم التولز اللي عندك ولازم تركز جدا جدا فيها. البيوريت شكلها بالمنظر اللي قدامك اللي انت شايفه ده دلوقتي يا شباب، وانا هرسمها لك دلوقتي هنا كده تاني تبقى مترجم معايا فيها. دي البيوريت يا شباب بالشكل ده، وفي هنا opening valve بالشكل ده. طيب حلو قوي. الجراديويشن بتاع حبيبي والله ايه يا شباب بقى الجراديويشن الخاص بالبيوريت؟ بص بقى، عشان احنا لغايه دلوقتي قلنا ان كل التولز اللي اتكلمنا عليها قبل كده ان الجراديويشن بتاعهم كان from bottom to top. لا، البيوريت بقى العكس، هبدا من فوق كده 0
وابدا ان انا ازيد تحت 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ادي 10 مثلا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 قول 20. حلو قوي. يبقى انا كده يا دكتور محمد الجراديويشن بتاع البيوريت هو الوحيد المختلف عن جراديويشن بقيه التولز، لذلك بنقول ان الديسكريبشن بتاع البيوريت انها لونج جلاس تيوب زي ما انا رسمتها لك بالظبط. لونج جلاس تيوب ليها كام اوبننج؟ ليها 2 اوبننج. الاوبننج اللي فوق اللي انا بقدر احط منه السوليوشن او الليكويد بتاعي، وده بيتحط عن طريق ان انا بجيب هنا شباب حاجه اسمها فانل، والفانل ده بقدر ان انا اضيف منه الليكويد اللي انا عاوزه يا شباب. طيب حلو قوي. وبعدين ايه تاني؟ والاوبننج التاني اللي تحت اللي هو قريب من الاوبننج فالف ده اللي بيبدا او ده اخر اوبننج عندنا. طيب بص بقى هنا الزيرو جراديويشن الصفر بتاع الترقيم كلوز قريب من انهي اوبننج؟ قال لنا الزيرو از كلوزد تو ابر اوبننج. لذلك انا بقول لك هنا ان البيوريت graduated from top to bottom. الزيرو graduation is close to upper opening and the scale end before valve. عشان كده انا الترقيم بتاعي وقفته قبل الفالف بتاعي او قبل الفتحه الثانيه. تمام؟ ده كده الديسكريبشن لونج جلاس تيوب with two opening. تمام؟ والزيرو graduation close to upper opening او قريب من الفتحه العلويه يا شباب. تمام كده؟ يا رب تكون الحته دي واصله ومفهومه. نخش بقى على اليوز بتاع البيوريت. نخش في اول يوز الا وهي measuring volume of solution accurately during titration. طيب ايه المقصود بالتايتريشن؟ عينيا ركز معايا. هنا يا شباب هجيب تول اسمها كونيكال فلاسك وهتكلمك عليها بالظبط بعد التول دي على طول. وهحط داخل الكونيكال فلاسك دي يا شباب وليكن سوليوشن بالشكل ده. حلو قوي. وهحط في البيوريت هملاها لغايه اخرها سوليوشن تاني. وابدا ان انا اعمل ايه بقى يا دكتور محمد؟ ابدا ان انا اعمل عمليه اسمها عمليه تايتريشن. ايه بقى عمليه تايتريشن؟ هقول لك في البدايه بس الاول عشان تبقى فاهم. قبل ما ابدا بالتايتريشن انا عندي نقطه مهمه جدا الا وهي ان انا لازم اكون معلق البيوريت دي في حاجه اسمها ميتاليك هولدر، ماسك معدني. يعني الميتاليك هولدر ده عشان خاطر يقدر ان هو يثبت لي البيوريت بشكل كويس. طيب ايه بقى عمليه التايتريشن اللي انا هقدر استخدم فيها البيوريت؟ هقول لك. لو افترضنا ان انا دلوقتي شاب معايا كميه من اسيد اسمه HCl، دخلت معايا اسيد اسمه HCl. حلو. بس الكونسنتريشن بتاعي مش عارفه. حلو قوي. تركيز ال HCl ده مش عارفه. حلو. اعمل ايه ساعتها؟ هروح اجيب يا شباب الناحيه الثانيه ماده يتفاعل معاها ال HCl وليكن ال NaOH، لانهم كانوا بيتفاعلوا مع بعض من ايام ثالثه اعدادي تفاعل اسمه نيوتراليزيشن رياكشن اللي هو HCl بلس NaOH. كان الرياكشن ده بينتج لك NaCl بلس ووتر. طيب كلام جميل. ال NaOH اللي عندي ده يا شباب هستخدم ال NaOH علشان خاطر الكونسنتريشن بتاع ال HCl اللي انا ما اعرفوش اعرفه. خد بالك هي مش عليك انك تفهم يعني ايه تايتريشن، دي ثالث ثانوي، بس انت تبقى فاهم مقصود ايه بكلمه تايتريشن بالظبط. نقول من تاني تايتريشن، انا دلوقتي معايا حاجه زي ال HCl مش عارف الكونسنتريشن بتاعه. تاني مش عارف كونسنتريشن ال HCl، يبقى انا كده مش عارف تركيز ال HCl. حلو قوي كلام جميل. هروح احط ال HCl في البيوريت بتاعتي فوق. تمام. وهجيب ال NaOH. تمام؟ هجيب ال NaOH اللي انا عارف التركيز بتاعه. حلو قوي. يبقى كده ال NaOH ده انا عارف الكونسنتريشن بتاعه. كلام جميل قوي قوي لغايه دلوقتي يا دكتور محمد. انا كده عارف الكونسنتريشن بتاع ال NaOH. وبرده هحط منه في الكونيكال فلاسك دي هحط منه كميه معلومه من الفوليوم. هحط منه وليكن 10 مللي مثلا، يبقى انا كده عارف الفوليوم. وهبدا ان انا انقط من البيوريت نقط HCl. حلو قوي.
نقط نقط من ال HCl لحد ما اوصل عند نقطه او عند لحظه معينه. ايه اللي يحصل فيها اللحظه دي يا دكتور محمد؟ ساعتها كل ال HCl اللي موجود عندي، كل الفوليوم اللي هينزل عندي من ال HCl هيتفاعل مع كل ال NaOH اللي تحت. خد بالك انت هنا حاطط NaOH. حلو قوي لغايه دلوقتي، تمام زي الفل. يبقى انت كده معاك ال NaOH عارف الكونسنتريشن بتاعه، وحاطط فوليوم انت عارفه لل NaOH، وهتستخدم وتنقط فوليوم برضو انت عارفه من ال HCl، وناقصك تجيب كونسنتريشن ال HCl. تعمل وقتها حاجه اسمها كروس مالتيبليكيشن، تقدر تجيب وقتها كونسنتريشن ال HCl بسهوله، ودي هتاخدها بالتفصيل كسؤال في ثالثه ثانوي ان شاء الله. بس انا حبيت افهمك يعني ايه كلمه تايتريشن علشان تبقى فاهم كويس. والفوليوم بتاع ال HCl اللي هجيبه ازاي؟ مجرد ما افتح الحنفيه يا شباب هيبدا الفوليوم من فوق يقل. طيب لما الفوليوم يقل وليكن مجرد ما يوصل عند 10، يبقى انا كده الفوليوم اللي استخدمته كان 10 عندي. يبقى انا كده الفوليوم بتاع ال HCl عارفه، والكونسنتريشن مش عارفه، وال NaOH انا عارف انا حاطط هنا فوليوم قد ايه وعارف التركيز بتاعهم قد ايه. يبقى كروس مالتيبليكيشن قدرت احسب الفوليوم بتاع ال HCl خلال عمليه اسمها عمليه التايتريشن يا شباب. يبقى كده اليوزج للبيوريت measuring volume of solution accurately during titration. وتاني حاجه مهمه لازم نفهم ان البيوريت فيكسد اون ا هولدر اوف ميتاليك بيز، علشان خاطر نفضل نحاسب او نفضل ان احنا مثبتين البيوريت واحنا بنقيس يا شباب. دي كده يا شباب البيوريت نمبر 4. خش على الفلاسكس نمبر 5، ودي سهله جدا انا لسه بنتكلم عليها دلوقتي يا شباب. بس في الاول عايزين نتكلم على ايه هم انواع الفلاسكس وايه هي الديسكريبشن بتاعت الفلاسك. الفلاسك يا شباب اول حاجه نتكلم عن وصف الفلاسك، وهي ميد اوف بايركس جلاس. الفلاسك مصنوعه من البايركس جلاس بالظبط كده. ليه؟ علشان تكون هيت ريزيستنت، تقاوم الحراره. حلو قوي. عندي كام نوع من انواع الفلاسكس بقى يا دكتور محمد؟ تعالى نتكلم على انواع الفلاسكس عشان نقول اليوز على طول. يلا بينا. انواع الفلاسكس زي ما انت شايف كده 3 types of flasks، عايز اخليهم لك كلهم في جزئيه واحده. هم دول يا دكتور محمد انواع الفلاسكس اللي موجوده عندك. اول نوع من الفلاسكس اسمه كونيكال فلاسك. تمام؟ وده شكل الكونيكال فلاسك اللي احنا استخدمناها في التايتريشن، اللي كان شكلها عامل كده. كانت بالشكل ده يا شباب. تمام؟ الكونيكال فلاسك لو تاخد بالك هي ليها من تحت فلات بيز، عشان كده قدرت اثبتها على الميتاليك هولدر بتاع البيوريت اللي كان قبل دي. استخدام الكونيكال فلاسك زي ما انت شايف كده يوزد ان تايتريشن، استخدمتها في عمليه التايتريشن اللي استخدمت برضو فيها البيوريت. وكده اتكلمت عن الكونيكال فلاسك اول نوع. خش على النوع الثاني الا وهو الراوند بوتوم فلاسك. تمام؟ من اسمها راوند بوتوم فلاسك لان البيز بتاعتها راوندد مستديره. تمام؟ البيز اللي تحت بتاعت الراوند بوتوم فلاسك لو تاخد بالك شكلها مستدير بالشكل ده. تمام؟ خش على استخدام الراوند بوتوم فلاسك. used in chemical preparation and distillation. يعني ايه؟ السنه الجايه هتاخد تحضير بعض انواع الجازس. تاخد تحضير بعض انواع الجازس. بالظبط كده. من ضمن الاجهزه اللي هنحضر بيها الجازس يا شباب هنقدر نستخدم الراوند بوتوم فلاسك عشان احضر الجازس ده. عشان كده هو قال لك used in chemical preparation. طب ايه المقصود بقى بديستيليشن؟ ديستيليشن يا شباب لو انت عندك جزء او عندك كميه من الووتر وكميه من السولت ودوبتهم في بعض للاسف من غير ما تاخد بالك، بس عايز تفصل الووتر عن السولت، قال لي هحطهم في الراوند بوتوم فلاسك واشغل عليهم فليم بالشكل ده يا شباب. ايه اللي هيحصل وقتها؟ قال لي وقتها الووتر فيبر هيطلع من الراوند بوتوم فلاسك ويبقى عندي هنا في النهايه السولت بتاعي، ودي عمليه اسمها عمليه الديستيليشن. ويبقى لك فهمت ان الراوند بوتوم فلاسك اولا has round base، تاني حاجه used in chemical preparation and distillation. تمام؟ يلا نخش على اخر نوع من انواع الفلاسكس الا وهي الفوليومتريك فلاسكس يا شباب. الفوليومتريك فلاسك لو تاخد بالك هي ليها رقبه طويله has long neck، والنك بتاعتها او رقبتها يا شباب لو تاخد بالك كده انت مش عارف يعني هتلاقيها باينه عنك في الشارع ولا لا،
بس في هنا علامه، وبرده في هنا علامه، وهنا علامه، وهنا علامه. ماشي. المارك اون اتس نيك دي لازمتها ايه؟ لازمتها انها بتعمل ديترمايننج للفوليومتريك كاباسيتي. يعني ايه الكلام ده؟ يعني لو انا حطيت هنا يا شباب ليكويد او سوليوشن، الليكويد او السوليوشن لو وصل لحد المارك اون اتس نيك يبقى انا كده معايا فوليوم 1000 ملي لتر. ونفس الكلام في الفوليومتريك فلاسك الاصغر، يبقى انا كده لو وصل الليكويد عندي للمارك اللي على النك هنا يا دكاتره يبقى انا كده معايا 500 ملي لتر. وكذلك في الاصغر لو انا وصلت الليكويد لغايه المارك اللي على النك يبقى انا كده معايا 250. واخر واحده يبقى انا معايا 100 ملي لتر لو وصلت بالليكويد لغايه المارك اون اتس نك. تمام. ده هنا اقدر استخدم التول دي في ايه؟ اقدر ان انا احضر بيها، اعمل بيها بريبير للسوليوشنز with very accurate concentration. اشمعنى؟ قال لي عشان انا هنا قدرت احدد الفوليوم بتاعي بالظبط اللي هستخدمه في تحضير السوليوشن، وطالما عرفت الفوليوم بالظبط كام يبقى هقدر اعرف التركيز برضو كام. لذلك قلنا ان الفوليومتريك فلاسك، وهنتكلم طبعا عن تركيز السوليوشن ده في اخر الترم الاول ان شاء الله. يبقى عشان كده احنا قلنا ان الفوليومتريك فلاسك هنستخدمها في البريبير سوليوشنز، تحضير المحاليل، بس بفيري اكيوريت نون كونسنتريشن، بتركيز محدد ومعلوم. تمام كده يا شباب؟ ده بالنسبه للفوليومتريك فلاسك. يبقى انا كده اتكلمت على اولا description الفلاسك made of pyrex glass يعني heat resistant. تاني حاجه اتكلمت عن التايبس اوف فلاسكس الا وهما اول واحده كونيكال فلاسك اهي، دي ليها فلات بيز ويوزد ان تايتريشن. تاني فلاسك اسمها راوند بوتوم فلاسك ودي ليها راوندد بيز يوزد ان كيميكال بريباريشن اند ديستيليشن. تالت فلاسك عندي اسمها فوليومتريك فلاسك ودي ليها مارك اون اتس نيك وبستخدمها في البريبير سوليوشن with very accurate known concentration. خش على التول نمبر 6. يلا يا شباب نخش على التول نمبر 6 الا وهي البيبت. البيبت يا شباب زي ما انت شايف كده في الصوره، ونحاول نحط لك صوره تكون اوضح برضو. البيبت يا شباب الديسكريبشن بتاع وصفها هي عباره عن ايه او شكلها عامل ازاي؟ بص يا شباب، البيبت هي بتبقى عباره عن لونج جلاس تيوب، بس اللونج جلاس تيوب دي بتبقى رفيعه جدا، بتبقى رفيعه قوي بالشكل اللي انت شايفه دلوقتي ده. حلو قوي، كلام جميل. وخد بالك بقى البيبت اللي هي لونج جلاس تيوب دي ليها تو سايدز، السايد اللي فوق والسايد اللي تحت، وكل بيبت بيبقى متسجل عليها حاجتين. اي بيبت عندك لما تيجي تستخدمها في المعمل بيبقى مكتوب عليها رقمين، ودي برضه هوريها لك في صوره مهمه. الرقمين دول بيبقوا عباره عن حاجه مهمه، عباره عن الكاباسيتي، يعني البيبت دي تشيل فوليوم اوف ليكويد قد ايه، وليكن البيبت اللي انا راسمها لك تشيل لغايه 100 او 10 مللي لتر. تمام. وبيبقى مكتوب الايرور بيرسنتج. ايه المقصود بكلمه ايرور بيرسنتج يا شباب؟ الايرور بيرسنتج اللي موجوده عندك دي بتعرفك نسبه الخطا اللي موجوده في البيوريت قد ايه، او سوري في البيبت قد ايه، فبالتالي تكون قادر تحدد بدقه انت مستخدم فوليوم قد ايه من السوليوشن. فانت هنا لازم تبقى عارف ان البيبت بيكتب عليها حاجتين، اولا بنكتب عليها الفوليوم كاباسيتي، تمام، ومكتوب عليها الايرور بيرسنتج عشان تبقى واد برنس وفاهم اكتر في موضوع الايرور بيرسنتج وتبقى فاهمها في الكيمستري والفيزيكس. افهمك انا هنا قايل لك ان الفوليوم كاباسيتي للبيبت 10 مللي لتر. طيب والايرور بيرسنتج 0.1. معناه ايه الكلام ده؟ اقول لك، لو انا دلوقتي مستخدم فوليوم معين باستخدام البيبت، وخد بالك البيبت ترقيمها عامل زي البيوريت بالظبط. يعني ايه؟ يعني ببدا من فوق بزيرو، يبقى انت كده عندك المعمل كله كل التولز اللي فيه من بوتوم تو توب ما عدا التو تولز، ما عدا البيبت والبيوريت. تمام. لو انا استخدمت فوليوم وليكن 5، يبقى انا كده مطلع الفوليوم بتاعي 5 مللي لتر. حلو قوي. معنى كلمه ان نسبه الخطا او الايرور بيرسنتج 0.1 يعني ال 5 مللي لتر دول بالظبط هم مش هيقلوا عن 4.9 ومش هيزيدوا عن 5.1. ليه؟
لان الايرور بيرسنتج بيساوي بوزيتيف نيجاتيف 0.1. يعني ايه؟ يعني نسبة الخطأ في قياس البيبت بتاعتك 0.1 بالزيادة او بالنقص، وانت القيمة اللي طلعتها بالظبط كانت 5. تمام 5، وممكن نكون غلطنا في 0.1، يبقى وارد تبقى النسبة بتاعتي او القياس بتاعي يا اما 4.9، ده لما تكون ال 5 ناقص منها 0.1، يبقى في نسبة خطأ نقص 0.1، او 5.1 لما تكون في نسبة خطأ 0.1 بالزيادة. تمام كده يا شباب؟ زي الفل. ودي البيبت بتاعتك. لازم تبقى عارف ان البيبت بتاعتك ليها 3 انواع. ايه هم ال3 انواع البيبت اللي عندي يا دكتور محمد؟ اقولهم لك. ال 3 types of بيبت. اول نوع خالص بيبت with one bulb، حلوة قوي. وبيبت with two bulb، حلو برضو. وخد بالك ان البيبت اللي ليها 2 bulb دي هي الاشهر في اللاب عندك، هي الاشهر في المعمل بتاعك، ماشي. والنوع البيبت الثالث بيبت with suction tool. ايه هي البيبت with suction tool دي يا شباب؟ البيبت بتاعت السكشن تول دي بيبت تبقى مزوده باداه شفط. ليه؟ عشان لو انت بتقدر ان انت تشفط سوليوشن او ليكويد معين باستخدام البيبت، تقدر ان انت تشفط باداه الشفط اللي في البيبت وما يجيش عليك اي نقطه لو السوليوشن بتاعك دانجرس. يبقى لو السوليوشن بتاعك يا شباب او الليكويد بتاعك دانجرس خطير، عشان ما يجيش عليك اي نقطه منه او اي جزء منه يضرك، هنجيب التول او هنجيب البيبت اللي ليها سكشن تول، فبالتالي تقدر تشفط لك الكميه اللي انت عايزها من الليكويد او السوليوشن بتاعك. وهنا يكون بقى اليوز الاخير للبيبت، انها بتعمل ميجر، بتقيس وتقدر تنقل. تمام؟ اجيب البيبت دي احطها في اي سوليوشن واقوم حاطط صباعي فوق كده، واشيل البيبت ما تنقطش ولا نقطه من السوليوشن بتاعي او الليكويد بتاعي، فاقدر ان انا انقل السوليوشن بتاعي او الليكويد بتاعي من مكان لمكان. يبقى كده اليوز بتاع البيبت measure and transfer certain volume of solution. وده كده يا شباب يكون اليوز الخاص بالبيبت بتاعتي. ندخل بقى على اخر جزء خالص في شابتر 1، الا وهو التولز measuring pH value. طيب سريعا بقى يا دكتور محمد، ايه المقصود اصلا ب pH value؟ يلا يا شباب نبدا في التولز measuring pH value. طيب هو ايه المقصود اصلا يا دكتور محمد بالبي اتش فاليو؟ تعال بصوا يا شباب، البي اتش فاليو زي ما مكتوب في الديفينيشن بتاع البي اتش ان هي عباره عن value which refers to، يعني قيمه بتعود على concentration of hydrogen ion in aqueous solution. حلو قوي. يعني البي اتش ده value بيعود على او بيشير الى refers to ايه؟ refers to concentration of hydrogen ion in aqueous solution. والفاليو بتاعت البي اتش دي بتبدا من 0 لغايه 14 ونص، الفاليو دي 7. طيب انا قلت لك بنقيس بيها البي اتش فاليو، او البي اتش فاليو بتقيس الكونسنتريشن اوف هيدروجين ايون ان aqueous سوليوشن. انا هستفاد ايه لما اقيس كونسنتريشن الهيدروجين ايون في الاكواس سوليوشن؟ هعرف نوع السوليوشن بتاعي ايه. هعرف نوع السوليوشن بتاعي ايه؟ بالظبط كده يا دكتور محمد. هو ايه اصلا انواع السوليوشن اللي انا خدتها؟ صلي على النبي معايا وافتكر بسرعه. انواع السوليوشنز بتوعك 3 تايبس. اول تايب انت خدته وانت عارفه اسمه acidic solution، حلو قوي. وتاني نوع اسمه alkaline solution او basic solution، حلو قوي. وتالت نوع من السوليوشن اسمه neutral solution. تمام لغايه دلوقتي وزي الفل. لو قيمه البي اتش للسوليوشن بتتراوح من 0 ل 7 يبقى ده acidic solution. لو قيمه البي اتش بتاعت سعادتك من 7 ل 14 يبقى ده alkaline solution. ولو قيمه البي اتش بتاعت سعادتك 7 بالظبط يبقى ده neutral solution. انا كده فهمت لغايه دلوقتي وزي الفل يا مستر محمد.
ازاي بقى انا اصلا اقيس قيمه البي اتش؟ اقول لك وتعالى معايا وصلي على النبي. هتقيس قيمه البي اتش بتو تولز، باداتين. اول تولز اسمها بي اتش بيبر تيب، ودي شبيهه للليتمس بيبر اللي انت خدتها في اعدادي. تعال افهمك بسرعه ايه المقصود بالبي اتش بيبر تيب. صلي على النبي صلى الله عليه وسلم. ده يا شباب بيكر بالشكل ده، في هنا سوليوشن معين. هنجيب البي اتش بيبر تيب، هي عباره عن ورقه بالشكل ده. الورقه دي هنحطها في السوليوشن لمده حوالي نص دقيقه، دقيقه الا حاجه بسيطه وهكذا. هروح مطلع البيبر دي، هلاقي البيبر دي خدت كلر معين، بقى ليها لون معين. هقارن اللون بتاعها بأنهي لون موجود معايا على القرص ده، تمام؟ وخد بالك بقى، الالوان اللي مكتوبه عندك على القرص ده مكتوب مع كل لون قيمه. فبسرعه لو جيت زومت لك كده هتلاقي القرص هنا مع كل كلر ليه فاليو. كل كلر ليه ايه يا شباب؟ ليه فاليو. طب ليه الكلام ده؟ بالظبط زي ما انت بتتجمع، لو لون الورقه كان مشابه للون ده يبقى كده قيمه البي اتش بتاعتك 4، وساعتها انت السوليوشن بتاعك اسيدك. تمام؟ لو لون البيبر واخد الكلر ده يبقى ساعتها انت البي اتش بتاعتك 12، وساعتها السوليوشن بتاعك بيزك. طب لو اللون بتاعك شبه ده ساعتها يبقى انت قيمه البي اتش بتاعتك 7 وانت نيوترال سوليوشن يا شباب. بس خد بالك بقى، موضوع البي اتش بيبر تيب ده ما كانش انديكيتد قوي، يعني ما كانش محبب قوي بالنسبه للعلماء او بالنسبه للكيمست. ليه؟ لان موضوع الالوان ده فيه خلافات كتير. وارد شخص يكون عنده حته درجات الالوان دي مش دقيقه قوي، فبالتالي البي اتش بيبر تيب ما كانتش ادق تول نقيس بيها البي اتش، ولذلك لجأنا للتول الثانيه اللي قدام سعادتك اللي اسمها بي اتش ميتر. عباره عن ايه بقى البي اتش ميتر؟ ده جهاز ديجيتال. جهاز ديجيتال لو انت عندك سوليوشن بالشكل ده هتجيب البي اتش يا شباب، والبي اتش ده ليه اشكال كتيره وحديثه. هو جهاز ليه سكرين بالشكل ده، وليه واير، ليه سلك نازل منه سنسور بالمنظر ده. السنسور مجرد ما بتدبه وتحطه في السوليوشن وتسيبه لمده دقيقه بيبدا ان هو يحسب لك هنا قيمه البي اتش. يقول لك بقى هي 3، هي 2، هي 4، هي 12، هي 10 وهكذا. ولذلك احنا بنقول ان الجهاز ده مور اكيوريت، بنقول ان هو اكثر دقه لاسباب بسيطه قوي، لان القيمه او الفاليو بتاعتك بتبان اون ذا سكرين، فبالتالي بنقول ان هو مور اكيوريت او اكثر دقه يا شباب. عندنا البي اتش ميتر وطلع لك الفاليو هنا، فطلع لك هنا ان 3 ده اسيدك سوليوشن مثلا. وبرضه خد بالك لو 5 برضه هيكون ده اسيدك سوليوشن. بس معلومه حلوه ليك بقى، ال3 ده مور سترونجر اسيد ذان 5، تمام؟ لان القيمه بتاعته بعيده عن ال7، واحنا قلنا البي اتش من 0 ل 14 والنص 7، النص ده اللي هو النيوترال. كل ما تكون قريب للزيرو فانت سترونج اسيد، كل ما تكون قريب لل14 فانت سترونج بيز يا شباب. وهنا نكون خلصنا التولز ويكون خلص معاها شابتر 1 كله بما فيه الكيمستري والميجرمنت والميجرنج تول اللي اتكلمنا عنها. النهارده اتكلمنا عن ايه؟ اتكلمنا عن يعني ايه ميجرمنت، اتكلمنا عن الريزلتس اوف ميجرمنت، اتكلمنا عن الامبورتنس اوف ميجرمنت، واخر حاجه اتكلمنا عليها الميجرنج تولز. والسيفن تولز اللي قلناهم عرفنا كل تول الديسكريبشن او وصفها ايه، وعرفنا اليوز بتاع التول، وكده تكون عرفت كل حاجه عن شابتر 1. نتقابل يا شباب ان شاء الله في الفيديو الجاي. دمتم ان شاء الله ناجحين وبالتوفيق لكم جميعا ان شاء الله يا شباب.